بسم الله، توكلنا على الله. مالي البحيرة كيجنيو البحيرة ديالهم. حنا جينا الدراري كينقيو اليوم، جانيين الخضرة. شفت الخدامة كينقيو هاد البصله وينقيو منها الزيتون من البحيرة، الربيع، اعشاب. شوف اللهم بارك، اللهم بارك. هاد الخير تيجنيو منه بحال ما كيجنيوش. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك، تبارك الله اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. حيد هذاك الربيع راه كياكل فيها الشريف. الله يرحم الوالدين. سير الواد الاخر راه فيه القنب، سير لهذاك الواد قلبو والطرقان كاع حتى الواد دور معاه الاخر عادي. الواد الاخر القنب اللي فيه جمع العام الجاي ان شاء الله الا بقينا حيين. سي بدر رجع لهذيك الطريقة اللي كنتي ديروا البصله. كيحيدوا لها هذا القابو هذا تياكل فيها في البصله. دابا كاع اللي عندها القابو. السي عبد الرحمن ها واحد فتية مالو. البصله ديالنا كي دايرة، ولكن اللي عندها القابو ما كتغلاطش تياكلها. ودير الزريعه نقيوها بنا نجنيوها ان شاء الله. شتيها غادية منقيه، اللي مازال ما نقاوش هي كتبان فيها الزريعه لتحت لتحت واضح. وري ليه حيدو، وري انا نحيدو نوريه جلالي وعبد الجليل. لاحظوا معايا خصو يحيد ليها هذاك ياك السي بدر، خصو يحيد ليها والربيعات باش نعطيوها الماكلة. راه البارح عطيتها الماكلة ديالها كنا هاملينها. انت حيد هذاك السي بدر، عري على داك الجدر تبارك الله، جبدو كاع انت بشوية بدر. هذاك الجدر جبدو ليا لهاد الجيل الله يحفظك بشوية شوية. تبارك الله تبارك الله. سوسو تبارك الله مليحة ياك. تبارك الله اللهم بارك. فين هاد السلعة كاع ما كاينه. زيد وري للناس كيفاش تنديرو. تنحيدو هاد القابو هذا. نعم. حيدو هاد الربيعات. تياكلو فيها هادوك الربيعات. دابا راه الله البارح عطيتها الماكلة، يعني كاين نقص ديال الماكلة يعني ديال الغلد والحلاوه، كاين نقص في الارض. البارح تبارك الله سقيتها وطلقت ليها شو كيصبحها اليوم، بغات تفرع وتخرج من وتزاد، يعني كاين نقص في البوتاس، البوتاسيوم كاين نقص فيه هنا. عرفتي شنو هو البوتاسيوم السي بدر؟ دوا ديال l'engrais. هو engrais ماشي دوا ديال l'engrais. بوتاسيوم الدور ديالو كيعطي الحلاوة والغلد لاي هي حاجة، اي نبته طلقتي ليها كيعطيها الغلد. ولكن راه هو فيه جوج مراحل، كاين ال nitrate وكاين ال sulfate. ال sulfate كتخدم به في الاول وال nitrate في الاخر. هو الدور ديالو كيعطي ال tonnage، كيعطي الغلد، كيعطي الحلاوة، كيرطب الحبة من الداخل. هكاك حيد هذاك، حيد هذاك وراه ليا داك قابو. قابو يعني هو الزريعه ياك بدر، تيخرج الزريعه. راه ليا عند الكاميرا راه صافي. الله يرحمه صافي. رجع عند الدراري السي بدر. شو هاد الخير تبارك الله بابا بدر، شوف شو هاد الخير اللي باقي. شوف شوف تبارك الله بحال ما كيجنيوش منه. الله يسهل عليهم. راه ليا الله تبارك الله كي داير. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. واحد السيد سألني، طرح عليا واحد السؤال على النوع ديال الدلاح اللي عندي. النوع ديال الدلاح ديلطا، هذيك ديلطا اللي غارست معايا، ديلطا هي اللي غارسها وما عطيناهاش اهمية، ما عطيناهاش اهمية بزاف. غرسنا هذاك الشيء تما ولكن ما عطيناهش اهمية. ودابا الحمد لله راه جا مزيان وصدق السوق ديالو مزيان. دابا السوق ديال الدلاح مزيان والحمد لله، كلشي زين، كلشي زين الحمد لله. حتى واحد ما عالم بشي حاجة الا الله سبحانه وتعالى. تبارك الله. تبارك الله تبارك الله. السلعة كي دايرة، الحبة فيها 4 كيلو 5 وباقا كتحط، باقا كتحط السلعة. اللهم بارك. نرجعوا للتساؤلات كما قلت الاخ سولني على النوع ديال الدلاح دلتا غريف دلتا. واحد الاخ سول على هذاك الدواء واش كيقتل النحل. اي سم كيقتل النحل، ولكن الدواء كيتضرب في الصباح بكري. مع الصباح بكري كنبداو الدواء، حيت النحلة حساسة كتشم ريحه الدواء كتهرب من البلاصة، مابقاش تدور فيها. الا شمات الريحة ديال الدواء ما كتجيش. والا كان عندك النحل وبغيتي تداوي بشي سم خايب واعر، كاين واحد الطريقة. الا كانوا هما الصنادق كيسدوا عليه الناس، كيسدوا عليه في الليل، كيسدوا على النحل ديالهم واحد البونجه كتسد عليه من التحت ما كيخرجش باش ما يتقاس. ولكن الا لقاو النحلة الا لقات كداوي كتهرب، الا بعد وحدات اللي كيحصلوا كتشم ريحه الدواء وتهرب. ولا كانت النبتة مداويه او النوره مداويه ما كتحطش عليها كاع، ما كتحطش عليها النحلة. سبحان الله العظيم، باذن الله حتى هي كتفهم وحتى هي كتعرف. سبحان الله العظيم، الحمد لله الحمد لله. خير هذا، تبارك الله تبارك.